لو ما اتفرجتش على ماتش منتخب مصر وبوركينا فاسو من المدرجات تعالى معايا افرجك. والحمد لله كان وش حلو على المنتخب وفاز 2-1. توكلت على الله ونزلت ابو الكباتن من البيت وركبت. لا دي مش طياره، ده قطر بس شبه الطياره جدا. وبالمناسبه كان معايا صديقي عمر الدولي لان احنا الاتنين من اسكندريه، وده كان شكلي قبل فرهده الحر اللي كانت في الملعب. دخلت على البوابه علشان التفتيش وبعدها خلصنا، واخيرا ها هو الاستاد ابو الكباتن. وكنت قاعد في التاني علوي والرؤيه كانت كاشفه كل الملعب حرفيا. وهنا نزلت اللعيبه علشان تسخن، وبدات اللعيبه تنزل ارض الملعب واشتغل نشيد منتخب مصر. وهنا كان تريزيجيه سجل اول هدف واللعيبه كانت بتحتفل، والمدرجات حرفيا كانت والعه. ومن اجمل الهتافات كان الهتاف ده: وهنا في الدقيقة 20 الجماهير كانت بتدعم شهداء الزمالك، وكذلك في الدقيقة 72 الجماهير كانت بتدعم شهداء الأهلي. وخلص الماتش وفوزنا 2-1 بهدف